ازيكم عاملين ايه؟ جبتلكم النهارده فيديو جديد. بس قبل كل حاجه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. في الفيديو اللي فات اتكلمت عن ازاي تشوف الامكانيات اللي عندك في الموبايل وتفعلها، وده كان الجزء التاني. اما في الفيديو بتاع النهارده فهو ازاي تعمل كلمه سر او باسورد يعني للبرامج اللي عندك، بس ما تستخدمش تطبيق، لا بتعمله عن طريق الموبايل. فالنهارده هنوريكم نعملها ازاي. هنخش على مدير الهاتف. بس قبل ما نبدأ في الشرح كنت عايز اقول لكم حاجة كده، يلا نروح نشوفها. بنلاحظ بقالي فترة وكل الإحصاءات بتقول إن أغلبية الناس اللي بتتفرج على القناة عندنا بتتفرج بجودة قليلة، مع إن يعني الجودة دايما بتبقى تلقائية اللي هي 360 بي، مع إن احنا عندنا في 480 بي و 720 بي، ولو بتتفرج من على الكمبيوتر هيبقى في جودات عالية. وتعالوا نوريكم. لو انت بتتفرج من على الكمبيوتر هتلاقي في من اول جودة 144 بي لحد 2160 بي اللي هي 4K، ودي اعلى جودة ومفيش اعلى منها في اليوتيوب. واحنا الحمد لله القناة بتاعتنا قادرة اللي هي تطلع فيديوهات بجودة 4K ونطلع في الريندر، وما بنستخدمش جودة واطية او يعني قليلة عن كده. كل اللي انا عايز اقوله لك خش علي الجودة. ودلوقتي كمان بداية من الفيديو ده هنبدأ نترجم الفيديو بتاعنا لإنجليزي وفرنساوي، ويلا نخش على شرح الفيديو. ورجعنا لكم تاني ونرجع للشرح. هندوس على قفل التطبيقات عشان نعمل باسورد للبرامج اللي عندنا. هندوس عليها. انا كده كده اصلا يعني مفعل الميزه دي، فهكتب الباسورد اللي انا عاملها وهنوريكم ازاي الشكل، يعني اول شكل بيظهر لما تدوس على اللي هو قفل التطبيقات هيظهر لك ايه. هنوريكم دلوقتي. كل اللي انا عملته اللي انا كتبت كلمة السر، وطبعا مكنتش ينفع اعرضها لكم. اما اول لما بنخش علشان نعمل كلمة سر يعني للتطبيقات بيظهر لنا الشكل ده اللي هو ايه، ادخل كلمة مرور جديد. فانا بدخل اي كلمة مرور دلوقتي بس عشان بصور، فادخل مثلا 4 2، وبعدين بدوس 4 2 تاني عشان اكدها. وبس كده. بعد ما دخلنا كلمة السر هيظهر لنا حاجة تانية اسمها كلمة او حماية كلمة المرور. دي طبعا هتظهر لكم في الاول، بس انا عشان عامل قبل كده فمش ظهر لي. هدوس على تغيير ونوريكم دلوقتي يعني ايه. بيعرض لي شوية اسئلة انا بختار منهم سؤال، او انا بكتب سؤال اللي انا عايزه علشان في حالة لو نسيت كلمة المرور او الباسورد يعني نسيته تكتب ايه بديله. مثلا هنعمل سؤال مخصص ونكتب فيه رقم تليفونك، رقم التليفون، بعدين ندوس موافق، وبعدين نكتب رقم التليفون. نكتب اي رقم 0100 مثلا 52، اي حاجة نكتب 0100 52 وبعدين ندوس انهاء. ودلوقتي نخش على الاعدادات مثلا وندوس نسيت كلمة المرور ونشوف هيعمل لنا ايه. هنخش على الاعدادات، هيطلب كلمة السر. طب انا نسيت كلمة السر، كتبت يعني هي انا عارف ليه 4 2 بس انا دلوقتي ناسيها. هكتب مثلا اي رقم، هيقول لي متبقي لك 4 محاولات. طب انا مش فاكرها خالص، هدوس على نسيت كلمة المرور، بعدين هيقول لي رقم تليفونك. بكتب الرقم اللي هو 0100 52 وبعدين بدوس انهاء. بيقول لي دخل كلمة سر جديدة، دخل مثلا 4 وحيد وبعدين بأكدها تاني. وبس كده. هخش على الاعدادات، هيقول لي دخل كلمة المرور، بدوس على 4 وحيد بيفتح لي الاعدادات على طول. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة. اشوفكم في فيديو جديد. استنونا كل فترة بننزل فيديو جديد. سلام.